عروس الحضرة صبحا مستنيرا اطلع في افلاك الكمال من بروج الجمال شمسا وقمرا منيرا واختار في القدم سيد الكونين حبيبا ونجيا وسفيرا واخذ له العود على سائر مخلوقات الوجود تحظيما له وتوقيرا وجعل لجلال جمال كمال بهاء غرته بطونا اختارها لحمله وظهورا وجعلها لصون صدفة درة بهجة مهجة لؤلؤة نفسه النفيسة بخورا وجعل منها عذبا فراتا وملحا نجاجا حكمة منه وتقديرا اجتباه وحماه من الدنس والرقص وطهره تطهيرا ونقله من الأصنام رهاب من آدم إلى شيث ونوح وإبراهيم وإسماعيل وكل نبي غدا به مستجيرا وما منهم إلا من أخذ عليه العهد والميثاق لتؤمن النبي ليؤمن النبي ولينصرنه وكان ذلك في الكتاب مسطورا.